السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله كاملين تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جبت لكم حلوة ديال العيد اللي هي سهلة ماهله، بمكونات اللي هما بساطين وكتجي حلوة وزوينه لا في المذاق لا في المنظر. تابعوا معايا la vidéo من الاول حتى الاخر وكنحماق عليكم. معكم الاء بيوتيفل. بالنسبة للمكونات اللي عندي هنايا، عندي نص رابعه ديال التمر المعجون، عندي رابعه ديال الكاوكاو مهرمش، عندي هنايا بسكوي ديال 175 غرام طحنته حتى هو، عندي هنايا الشوكولاتة ذوبتها كيف ما كتشوفوا، التمر المعجون. نتوما تقدروا تضاعفوا الكمية او لا تنقصوا من الكمية على حساب الرغبة كيف ما كتشوفوا. صافي هنايا غادي نبداو على بركة الله في الطريقة ديال التحضير، خليكم معنا. اول حاجة غادي نضيفوا هنايا في هذا الاناء هذا التمر ديالنا كيف ما قلت لكم، غادي نزيدوا عليه البسكوي اللي طحناه مزيان كيف ما كتشوفوا، وغادي نضيف عليه كذلك الكاوكاو اللي هرمشناه. تقدروا ديروا تعوضوه باللوز او الكركاع على حسب الرغبة. صافي واخر حاجة غادي نضيف الشوكولاتة اللي غادي نجمع بها ونعجن بها الخليط. هنا من بعد ما ضفت الشوكولاتة كيف ما كتشوفوا غادي نعجنهم مزيان مزيان حتى يتماسكوا لينا مع بعضياتهم ويتجانسوا لينا، وغادي نوريكم الطريقة ديال التحضير. هنا من بعد ما عجنت العجين ديالي مزيان، جبت هذا الورق هذا اللي كيكون فيه عيد سعيد او لا فرحه العيد، صراحة زوينين. درت الشوكولاتة ديالي في واحد ال poche، وصافي غادي نعمر هاد الوريقات هادو الذهبيين اللي كيجيو رائعين في الحلوة. وغادي نجيب هنايا واحد ال moule اللي غادي يكون مربع كيف ما كتشوفوا، وغادي نشوف ديك العجين ديالي واش متماسكة ليا، وغادي نضيفها هنايا في هذا ال moule هذا على شكل مربع. صافي فحال غادي نقرصها مزيان حتى تشد ليا العبار ديالها، وندخلها للفريغو تشد في راسها، عاد نحيدها لا هي لا داك الشكيليطات اللي مكتوب فيهم عيد مبارك سعيد. صافي البنات تقدروا ديروهم نتوما في اي moule، وتقدروا تزينوه باش ما بغيتو ولكم الاختيار. اهم حاجة انني انا بغيت نشارك معكم هاد الحليوه هادي البسيطة اللي كتوجد في نهارها. شوفوا البنات كيفاش كتجي غزاله ما شاء الله، ما نعاودش لكم. هنايا ضفت الشوكولاتة ولصقت هذيك الشوكولات ديالي مع العجين. شوفوا البنات كتجي زوينة لا في المنظر ولا في المذاق. جربوها لوليداتكم، وعيد مبارك سعيد باش ما كتمناو ان شاء الله بالصحة والعافية وطولة العمر. شوفوا البنات راه فنه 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 فنه. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو.